سلام البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. رجعت معكم باش نديرو التتمة ديال هذا الصدر هذا. انايا كنت بديت في الخدمة وتفكرت اني خاصني نصور. وان شاء الله غادي نخدم معكم هذه الورقة هذه اللي جاي الشكل ديالها بحال الريشة، كتجي فنه في النبات ديالها وكتجي bombée وكتجي عطية واحد الديكور رائع. المهم انايا غادي نخليها وغادي نبداها معكم من البداية. هنايا اللوازم اللي غادي نحتاجهم، غادي نحتاجو هاد القصبة هذه، هاد القصبة ديال ال paquet ديال الزاج. وهنا عندي جوج احجام، هما غادي ندخلهم بجوج. هاد الاحجام غادي ندخلهم في التبات ديال هاد السطر. عندي هاد الحجم هذا اللي متوسط، وعندي هاد الحجم هذا اللي كيكون صغير. المهم راه كاين الحجم اللي كبير على هذا. انايا غادي ندخل غير هذا الحجم هذا حيتاش مدخله معاه لوازم اخرين، ويعني اكتفيت ان يعني يجيني في هذا الارتفاع هذا، ما بغيتش يجيني حجم اكثر من هكا. المهم هنا عندي الزمرد كيف ما كتلاحظوا الحجم الصغير، وعندي هاد الحجرات هادو. هاد الحجرات هادو حتى هما ديال ال paquet، غير انايا ما كنتش محتاجه بزاف منهم وشريت غير بالحبه. وعندي هاد الدربوكه هادي، هاد الدربوكه راه كتكون في الالوان، كاين اللي كتكون سيبوره صفراء بحال هكا وكتكون حجره بيضاء. انا هنايا بغيت ندخل هذه اللي كتعطي بالالوان، وكاين اللي كتكون سيبوره فضية والحجره بيضاء، وكذلك السيبوره فضية والحجره بالالوان، والسيبوره صفراء والحجره بيضاء، وكتدخلوا داكشي اللي كتكونوا نتوما محتاجينه في التنبات ديالكم. في البداية كنثبتوا الخيط على هذا الشكل هذا، ضروري في التعلام ملي كتكونوا كتبديو في التنبات ديالكم اولا تعلموا التنبات، ضروري تعلموا هاد القضية ديال انكم تثبتوا الخيط، حيت هكا كتسناو ان العقيق ديالكم ما كيتحلش وكتكون الخدمة الصح والعمل. كندخلوا الخيط هنايا في الراس ديال، من بعد ما ثبتناه في الراس ديال هاد الورقة هادي، كنديروا جوج ديال الزمردات، وكنديروا واحد حبه ديال الدربوكه، كندخلوا من هاد الفتحة هادي واللي en face ليها، باش هكا ما تجيش، الخدمة عوجه، ما تجيش الحجرة عوجه. وكنزيدوا واحد الكسبه بهذا الشكل هذا. هنايا ضروري تخدموا بهاد الابره الرقيقة ديال التنبات، واخا الزمرد يعني الحجم ديالو العين ديالو تقدروا تخدموا بالابره الاخرى، ولكن هاد القصبة هادي العين ديالها راه صغيرة، والا خدمتوا بالابره الاخرى غادي تبقاو مع ديال الزاج غادي تبقى تهرس لكم. من بعد ما دخلنا هاد الحساب هذا على هاد الشكل، جوج ديال الزمردات وحجره وهاد القصبة هادي، غادي نجيو واحد المسافة اللي تكون مناسبة ان الشكل يجينا bombé، وكنهودوا الابره ديالنا على هاد الشكل. شفتوا كيفاش كتجي فنه في الخدمة ديالها. وغادي نجيو على هذا الجانب وكنهودوا بواحد المسافة اللي كتكون مناسبة ان الزمردات تحط فيها، يعني ما كنخرجوش مباشرة تحت هنايا، يعني كنهودوا بواحد المسافة هكا. نتمنى يكون الشكل واضح في la vidéo. وكنعاودوا نفس الطريقة، جوج ديال الزمردات. هنا راكم تقدروا تخدموا حتى بزمرده وحده وديروا هاد الدربوكه هادي، وتعاودوا ديروا هاد القصبة هادي. كيجي الشكل ديالها ناعس، بحال ناعس هكا على les strass، ما كيجيش الشكل ديالها bombé بحال هكا. هو كيجي bombé ولكن ماشي بديك الدرجة ديال هادي. غادي نجرب معكم وحده باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كيطلع، وكل واحد كيخدم بالطريقة اللي كتريحو، بالحساب اللي كيريحو. كتحاولوا تجبدوا شوية الخيط باش هكا يشدوا بلايصهم وكيبقاو واقفين وقاصحين وشادين بلايصهم. غادي ننزل هنا شوية لتحت وغادي نجرب معكم وحده غير بزمرده وحده. المهم كتبقاو بهذا الشكل هذا، كنخدموا جهة بجهة وكنهودوا بمسافه اللي كتكون مناسبة باش نحافظوا على نفس الارتفاع على هذا الشكل هذا. غادي نوريكم درك غير بزمرده وحده كيفاش غادي تجي الشكل ديالها. شفتوا كتجي الارتفاع ديالها كيجي مناسب وكتجي الخدمة واعرة. المهم غادي ندير لكم زمرده وحده، كنديروا دربوكه وكنديروا قصبه. هنا غادي نوريكم كيفاش الشكل ديالها كيطلع. وكنجيو هنا كنحاولوا اننا ما نهودوش بزاف باش الشكل نحصلوا عليه بنفس الحجم. شفتوا الفرق؟ نتمنى يكون الفرق باين. ها هو هنايا الفرق باين. هذه كتجي بحال اللي ناعسه على les strass. نشوف شي وضعية اخرى اللي نقدر نوريها لكم بها. ها هي هنا باين الفرق، نتمنى يكون الفرق باين. المهم ها هي، شوفوا هادو جايين في نفس الارتفاع وهذه جاية هاود عليهم. حتى هاد الشكل راه كيجي زوين في الخدمة، ولكن انايا فضلت اني تجيني bombée على هكا. المهم انايا غادي نعاود نكمل الحساب اللي كنت دايرة في الاول. كتجبدوا ليبره ديالكم راه ساهله، حتى الا غلطتوا راه كتقدروا تجبدوا ليبره بكل سهولة. وغادي نعاودوا الزمرده الثانية ونكملوا بنفس الطريقة وبنفس الارتفاع، كنهودوا بنفس المسافة باش نبقاو محصلين على نفس الارتفاع. هي شفتوا دابا من درت الزمرده الزوجة، ها هي جات هي وهذه في تقاده وحده. صافي كنكملوا بنفس الطريقة. وصافي البنات هنايا كتكملوا بنفس الطريقة كيما بديناها من الفوق كتكملوها. هنايا غادي يسالي لي الخيط، هنايا غادي غادي نثبتو كيف ما بدينا في البداية ثبتناه حتى في النهاية. ملي كيكمل الخيط كتثبتوه وكديروا خيط جديد وكتعاودوا الخدمة من جديد كيف ما البداية تثبتوه تعاودوا تخدموا. هنايا غادي نكملها حتى لهنا لتحت، وغادي ندير هاد الحجيرات هادو اللي غادي يجيو في الوسط هنايا. ومن بعد ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تخدموا هاد البلايص هادو. نلتقيو في التطبيق الجاي ان شاء الله. مع السلامة.